أنا حسن، صارنا 10 سنين نازحين، نزحنا لعدة أماكن يعني. لا فضينا لا مدارس ولا فضينا شيء، كله شغل وما خالص، ما درست خالص يعني. نحن نجي دا نبيع هون ونطالع يوميتنا، متحملين تا نعيش.